الصحراء الشرقية قصة حدود استعمارية. اليوم غادي ندويو على قصة حدود رسمها الاستعمار وحكاية واحد المنطقة سميتها الصحراء الشرقية. هذا الموضوع خالق جدل تاريخي كبير حتى اليوم. أجي ندخلو في التفاصيل ونفهمو القصة مزيان. واخا أول سؤال خاصنا نطرحوه، شنو هي هاد الصحراء الشرقية بالضبط؟ منين خرج هذا المصطلح وشنو كيعني؟ الموضوع ببساطة وحسب المصدر اللي غنشاركو معكم اليوم هو أن هذا المصطلح كيتأسس على مطالبة تاريخية كبيرة. هذه المطالبة كتقول باللي كاين أراضي واسعة بزاف محسوبة دابا على الجزائر كانت في الأصل جزء من المغرب. هذه هي الفكرة الأساسية اللي غيدور عليها موضوعنا اليوم. ولكن بلاتي قبل ما نرجعوا باللور في التاريخ خاصنا نحددوا بالضبط علاش من أراضي كنتكلموا، يعني فين جات حدود هذه المنطقة اللي عليها هذه الهضرة. المصدر هنا واضح بزاف التحديد ديالها. الكلام هنا على مناطق استراتيجية وتاريخية مهمة بحال تندوف، بشار، القنادسة وأضرار، وزيد عليها الواحات الحيوية المعروفة بحال توات، قرارة وتيديكلت. عقلوا مزيان على هاد السميات حيت هي الساس ديال الحكاية كاملة. واخا يلا دابا نرجعوا بالزمن للور. القصة كيف ما كيعودها المصدر ما بداتش مع دخول الاستعمار، لا بدات قبل من داكشي بقرون. كيف ما واضح هنا الحجة كتقول أن سلطة المغرب على هذه المناطق ما كانتش شي حاجة جديدة ولا جات على غفلة. لمدة قرون طويلة كانوا السلاطين ديال المغرب عندهم نفوذ وحكم على قبائل الصحراء، ولكن كل شيء بدا كيتقلب. جات معاهدة لالا مغنية في 1845 وموراها نيشان بدا التوسع العسكري الفرنسي انطلاقا من الجزائر، وهذا الشيء هو اللي غير كل شيء وقلب الموازين. واخا كيفاش كانت هاد السيادة دايرة في الواقع؟ المصدر كيبين أنها ما كانش مجرد نفوذ رمزي وصافي، لا كانت آليات ديال الحكم بالصح. يعني كاين ولاء رسمي للسلطان اللي هو البيعة، وكاينين قياد وحكام محليين معينين من المغرب، وزيد الضرائب اللي كانت كتجمع الخزانات الدولة. وهذا الشيء كامل كان موثق في المراسلات والسجلات الرسمية. وهنا غنوصلوا لواحد النقطة مهمة بزاف، مقتطف من معاهدة لالا مغنية نيت. المصدر كيعتبر باللي هذا النص هو بمثابة اعتراف بأن السيادة في الصحراء ما كانش كتحدد بخطوط مرسومة على الخريطة، لا كانت كتحدد بالولاء القبلي، وحيث القبائل كانت كتعلن الولاء ديالها لسلطان المغرب، فالنتيجة هي أن هذه الأرض كانت كتحسب أرض مغربية. ولكن هذا الوضع ما دامش. مع بداية القرن العشرين دخل على الخط لاعب جديد وصحيح بزاف، فرنسا، القوة الاستعمارية اللي كانت شادة الجزائر. فرنسا بدات كتدخل بشكل مباشر باش تعاود ترسم خريطة المنطقة كاملة من جديد. واخا شنو كان الهدف من فرنسا من هادشي كله؟ على حساب الرواية اللي كنشوفوا الهدف كان استراتيجي 100%. كانت باغا تلاقي المستعمرات ديالها في شمال إفريقيا مع داكشي اللي عندها في غرب إفريقيا. والمشكلة الكبيرة هي أن هاد الطريقة الاستراتيجية كانت كتدوز بالضبط من وسط الأراضي اللي كيعتبرها المصدر تابعة للمغرب. وهادشي ما كانش صدفة أبداً. المصدر كيوصف واحد الخطة فرنسية واضحة فيها 3 الخطوات. الخطوة الأولى يديروا حملات عسكرية. الخطوة الثانية يسيطروا دقة على النقاط الحيوية بحال الواحات. الخطوة الأخرى والحاسمة يثبتوا هذا الواقع جديد في الوراق باش يضموا هذه الأراضي إدارية للجزائر الفرنسية. هذه المقارنة كتلخص لنا الفيلم كامل. مناطق حسب المصدر كانت تحت حكم المغرب، وبكل بساطة دوزوها باش تولي جزء من كيان إداري آخر اللي هو الجزائر الفرنسية. هذا كان تحول كبير بزاف سواء في الخريطة ولا في الواقع. ولكن هذه القصة ما بقاتش غير في الماضي، هي ماشي مجرد تاريخ. الإرث الاستعماري اللي كنتكلموا عليه باقي عنده تأثير مباشر على الحدود ديال اليوم. أجي نشوفوا كيفاش. إذن شنو هي النتيجة النهائية ديال هذا الشيء كامل؟ النقطة المهمة هي أن الحدود اللي كنشوفوها اليوم على حساب هذا الكلام ماشي حدود طبيعية ولا تاريخية، ولكن هي نتيجة مباشرة لقرارات الاستعمار. والمصدر كيأكد باللي المغرب عمره ما اعترف بهذه الحدود بشكل رسمي، وهذا الشيء خلى واحد الأثر تاريخي عميق وساهم في المشاكل والتوترات اللي كنشوفوها في المنطقة حتى اليوم. شوفوا معايا هذا الرسم البياني، هو كيختصر القصة كاملة في صورة واحدة. كيبين لنا حجم التغيير اللي داوي عليه المصدر. الشريط الأول كيمثل الامتداد والنفوذ قبل الاستعمار، والثاني كيبين كيفاش ولا الوضع من بعده. هاد الصورة كتلخص حجم الخسارة الترابية الكبيرة حسب تعبير المصدر. وفي الآخر قصة الصحراء الشرقية هذه بالضبط كتفتح الباب لسؤال أكبر وأعمق بزاف. يعني هذا التحليل كيخلينا نفكروا لأي درجة الخرائط اللي رسمها الاستعمار قبل من كتر من 100 عام مازال كتحدد العالم ديالنا اليوم والعلاقات بين الدول،
والموضوع ماشي غير في شمال إفريقيا، لا، في كل بلاصة في العالم. وهذا السؤال فعلا كيستاهل وقفة وتفكير.